الله الرحمن الرحيم. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا. ولا تضروه شيئا والله على كل شيء والله على كل شيء قدير. إلا إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في إذ هما في الغار إذ هما في الغار إذ هما في الغار إذ هما
إذ هما في إذ هما في الغار إذ هما إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا أعطيناك الكوثر إنا
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله